إذا رأى الرجل أنه يعوم في البحر وكان هذا البحر مضطرب وكان في عمله علامة على من يريد أن يؤذيه في هذا العمل، والله أعلى وأعلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. من وجد نفسه في عرض البحر يغوص فإنه سوف يصل إلى منصب عالي في الدنيا ويتمتع بصحبة الأغنياء، والله أعلى وأعلم. ويدل أن له حاجة عند سلطان وسوف يتقدم له بطلب حاجته وسوف يتغير حاله في الحياة، والله أعلم. إذا رأى الشخص في منامه أنه يغرق في عرض البحر فسوف يأتيه نصيب من سلطة ومنصب كبير، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يلوح بيده وقدمه ويغوص ويحاول النجاة من الغرق، علامة على امتلاك صاحب الرؤيا ثروة كبيرة ومال قريب يأتي إليه، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. ومن رأى نفسه يرتدي ثياب أخضر اللون وكان يغرق ويحاول النجاة ويخرج من البحر، فهذا يدل على عودة صاحب الرؤيا لرشده وصلاحه بعد سيطرة الدنيا وشهوات الدنيا الزائلة عنه، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. من وجد نفسه يغرق في ماء صافي ويرى قاع البحر من شدة صفائه دون أن يموت، فهذا يدل على كثرة الخير والبركة والمال والجاه والسلطان في الحياة الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. ومن رأى في منامه شخصا يغرق وحاول إنقاذه ونجح في ذلك، فسوف يساعد شخصا قريب على الصلاح والنجاح والترقية في عمله، والله أعلى وأعلم. إن كان صاحب الرؤيا صالحا ومحافظ وقريب من الله عز وجل ورأى نفسه يغرق في البحر بعدما كان أن يغوص بسلام، فيدل ذلك على غرقان صاحب الرؤيا في نعيم الدنيا والخير، ويدل على المال الذي سيناله من قبل حشية الملك أو السلطان، والله أعلى وأعلم. ومن رأى نفسه يغوص ويرتفع في البحر ويعود مرة أخرى وينغمس فيه مرة أخرى، علامة على النجاة، ويدل ذلك على مال ونعيم الدنيا والأمان القادمة له وثراء سريع، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كفى بالمرء كذب أن يحدث بكل ما سمع. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما نسمة المؤمن طائر يلعق في شجر الجنة حتى يرجع إلى جسده يوم يبعث. صحيح الإمام ابن ماجه والألباني. نسمة المؤمن يعني روح المؤمن.